السلام عليكم حبيباتي صحاباتي خواتاتي المتابعات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. جيتكم اليوم ب les chutes هادو تاع سكاي. راح ندير معكم عمل جد بسيط، نغتنمو هادو les chutes هادو في اعمال صغيرة هكا صغيرة ونحتاجوها يوميا. Bon، حابة ندير هكا شغل حامل بطاقة الشفاء ولا la carte magnétique ولا اي بطاقة ولا بطاقة المهنية صغيرين هادوك. دوك نقومو بالقياسات، نبداو على بركة الله هذا العمل. Bon، انا كيما قصت وحدي الاخر نزيدو شوية، هي تقل على 10، بصح حنا نديرو 10 في الطول، 10 في الطول و7 في العرض. 7 هي زايدة، 7 هي normalement 6، وانا زدت القياسات تاعي. دوك نديرو القياسات تاعنا. ها bon، نجيبو ستيلو ونقيسو هكذا. هاي 10 هنا 10، نديرو نقطة هنا، وفي العرض ها العرض نديرو 7. نقيسو مليح، يعني زايدة تسمى انا دايرة زيادات هكا باه حق كيما ندير كي نلصقهم مع بعضاهم. نجيبو المسطره نقيسو هكا، نخلفو هذه هنا 10 شغل، نديرو هكذا. في العرض تاع العرض وعرض هكا طول نقصو منو 10، باقي شوية ناقص، تزيد هذيك الزيادة نحيوها نشرشفوها بهذا، وهذا كي نشرشفو به يجي باهي العمل تاعنا، يجي باهي هكذا. ها نقصو هذه القطعة هذه تاع سكاي 10 sur 7، والبيضة هاني نقصوها على هذه القطعة، نقصوها على قد الحمراء. هذه هي، هذا هو العمل تاعنا. وانا من قبل راني دائما ندير العمل تاعي مسبق، نشوفو زي ما يجي زي ما هكذا، بعد نابليكيه en direct هكذا. شوف نقيسو على قد الحمراء، هي déjà القياسات راني زايدة فيها، يعني زايدة mais نقيسوها على قدها قد قد، mais كي نجيو نعدلوهم نلقاو الزايد هذاك نعدلو به. نقومو بال نحيو هادو جانبا هكذا. Bon، انا درت في الكواليس درتها بيضاء وفوقها الاحمر، ودرك راح ندير الاحمر فوقو الابيض. هذا الابيض زين ما نديروه حاجة بسيطة جدا جدا. ها كيما تحبي تقصيه، ها نقص هنا هكا هاك برك قد قد هكا ويجينا هكذا نديروه. شوف درت وحده بالطول وحده بالعرض، وهذه درتها معاكم بالعرض، وحده ثاني دخلت فيها ال vert. المهم درت في الكواليس انا وحدي، وشت النموذج زي ما درتو كيفاه خرج لي كيعجبني درتوها هكذا نصور فيه معاكم على المباشر. Bon، كاينين اللي تسمى خيطوه بالماشينه، كاينين اللي داروه قبلي خيطوه بالماشينه. و comme انا تاني شتيت ندير هادو الاعمال، انا نشتي الاعمال هادو درتو، يعني ما درتوش انا برك، يعني هذا الحق ماشي الفكرة تاعي. شدو هكا les youtubeurs هكا لي قبلي داروه عندهم مده. انا كي فضلوا لي les chutes قلت على واه، على ما نغتنمش ونديرها حتى بالسيليكون. انا الاعمال تاعي كل بالسيليكون. Bon تجي هكا زايدة، شوفي الزوائد هكا. درك مادام درت القياسات زايدين نحي الزايد هكذا باه تجي مع الاحمر مع الابيض مليح هكذا. ونزيدو نحيو منا، نزيدو هادو الزايدين منا باه يجي متساويين، ماشي الاحمر زايد ولا الابيض زايد. نحيو من الجانب السفلي هكذا هكذا. هذه هي، هذا هو العمل تاعنا تاع اليوم. دوك نجيب كارت شيفا تاعي ونحطوها. ها هاي قدها قد قد حتى زايدة، تبقى هكا تطل تبان هكا. ها شوف دوك هذا هو الشكل النهائي تاعو. شوف ودرت هذه، لقمت خضر وابيض وخضر ودرتو. دوك نعته لكم. هاي ليك la carte magnétique، هذه ancien modèle، هذه la carte magnétique. المهم نعتها لكم تاعي ما لقيتهاش قدامي، جبت وحده قديمة. ها شوف ودرت هذه تاني، هاي بالطول. سنحي هذه، نحي carte magnétique، carte chifa تاني هكا. شوف هذه بالطول وهذه تاني بالطول، زوج بالطول. وزدت وهادو غيرت برك، عكست les couleurs. تسمى هذه درتها بيضة فوقها الاحمر، وهذه حمراء فوقها الابيض. Bon شوف ها هذا هو العمل تاعنا، جد بسيط. وباه نغتنمو les chutes تاعنا ما نطيشوهمش ونديروهم عمل مفيد لينا، لي كيما انا نقولو انا والزوج تاعي، les cartes تاعنا، ولا نهدي لصحاباتي، ولا نمد لهم وحده هكا. شوف ملاح يهبلوا، خموس عليهم، ساهلين ماهلين. خدمتهم جد بسيطة وفي متناول الجميع. شوفوا زيما خموس عليهم خرجوا. شحال نقول لكم، pardon débarrasser، pardon débarrasser le plan de travail تاعي ونولي لكم. هذا هو الشكل النهائي تاع حامل البطاقات، منها بطاقة الشفا، بطاقة البطاقة المهنية، ولا la carte magnétique، بالاخر قماش السكاي. هذوك les chutes وتانتهم ودرتهم هادو حامل البطاقات. ان شاء الله ينالوا رضاكم وينال اعجابكم يا les fans تاعي والمتابعات او المشاهدات بصفة عامة. وما تنساونيش في اللايكات، التعاليق، والجدد مرحبا بكم في قناتي. وما نطولش عليكم ونقول لكم سلام.